كل انسان يبدع في مجاله يصبح فنانا. اذا كان مهندس معماري وابدع في في الديزاينات اللي يسويها، هذا فنان يعتبر. اذا كان منشد اسلامي، اذا كان اي حد يعني انا اشوفه مبدع يسمى فنانا يعني. بس في اشخاص مش مبدعين ولكن يطلق عليهم مسمى فنانين في هذا الزمن الحين بالتحديد. كل شخص فنان مشهور منشد او مبدع كان في يد خفيه تكون وراء الانسان او هالفنان. خلينا نقول من هو اليد الخفيه او الشخص الخفي في حياه احمد بوخاطر؟ هو بصراحه اكيد بصراحه هو سبحان الله سبحانه وتعالى يعني توفيقه في البدايه. ويعني دائما الاهل الموجودين دائما هم يعني تشجيعهم، وقوفهم معاي في كل صغيره وكل كبيره ونصحهم لي. هذا واصدقائي بعد ما انساهم اللي اشتغلوا معاي في مجال الانشاد كلهم. يعني انا من النوع اللي احب اسمع اراء الجمهور، اراء الناس اللي حوالي. يعني مو من الناس اللي يقولون ان لا انا صراحه انسان حر وبسوي اللي انا ابغاه. لا بالعكس، اسمع رايك وراي فلان وراي علان، واخذ الاشياء اللي ممكن تنمي قدراتي. درست الصوت وطبقات الصوت، متى تمت الدراسه؟ قبل ما تبدا الانشاد ولا بعد؟ لا عقب طبعا. لان دخولي في الانشاد ما كنت انا اصلا مرتب له او مخطط له. وعقب ما يعني دخلت في مجال الانشاد واصبحت خلينا نقول يعني في مجال النشيد، قلت خلني انا ادرس الصوت بطريقه يعني علميه، اساسا انا اعرف انا. لان الحين يوم واحد ينشد استخدام لطبقات الصوت، طريقه تنفسه، خروج طبقات عاليه واستخدام المقامات، كل هذا علم. يعني ما يمكن واحد مثلا يجي وانا اعرف كل شيء وهو اصلا ما عنده خلفيه. بس اعتقد انه يعني من قبل ما سمعنا انه ممكن منشد يتعلم طبقات الصوت ومخارج الحروف الصح او متى ياخذ النفس العالي والواطي. اعتقد ممكن الشخص الفنان او اللي يغني ويسوي فيديو كليبس يسعى انه هو يتعلم طبقات الصوت. هل انت تفكر انك ممكن في يعني السنوات القادمه انه ممكن تكون فنان اقصد انك ممكن تغني اغاني عاديه وتسوي فيديو كليبات عاديه، مش اقصد الانشاد؟ لا مو بشرط اذا انا مثلا الحين ابى اتعلم الصوت او ابى اتعلم مثلا طريقه الانشاد او الغناء او الطبقات والمقامات، مو بشرط انا اكون مغني. هي مجرد ان حتى على فكره انشاد النشيد الاسلامي اصعب من الغناء. لان يوم ياتي مثلا المنشد ومثلا يخلق نشيده معينه تكون كلها بصوته، كله يعني عندك انت صوته الكورس والهارمونيات والاهات كله كامل يكون هم بصوت المنشد. اما بالنسبه للمغني مثلا ياتي الموسيقى كلها محطوطه، هو بس ياتي ويحط صوته هو ويطلع مرتاح في ساعه خلال ساعه يعني. بس اعتقد يمكن المثل اللي الحين راح اقول لك اياه يمكن يناقض شويه كلامك. الفنان الاماراتي، وخلينا الحين اقول اسمه صح، المنشد الاماراتي الاستاذ محمد المازم كان فنان ولكن الآن أصبح منشد. معنا أي صعوبة مثل ما ذكرت في بداية الحلقة، المبدع مبدع وين ما كان يكون. ولكن محمد المازم كان فنان وأصبح منشد. أحمد بوخاطر منشد، هل ممكن في يوم من الأيام أنه يصبح فنان؟ ما أعتقد. لأن أنا أصلا يعني اعتقادي في هذا العمل ليس أني أنا كنت أبغى أطلع أغني أو أبغى أطلع منشد أو عندي قدرة معينة أبغى أسوي. لا، هدفي كان في البداية أني أنا أصلح مجتمع، اني انا اوصل رساله ساميه الى الناس كلها، سواء كانت مسلمه او كانت غير مسلمه. كوني انا نشدت باللغه الانجليزيه وان شاء الله مقدم على اللغه الفرنسيه، معناته اني انا اصلا حابب ان حتى الناس اللي هي مش في الدين الاسلامي تسمع هذا النوع من الفن والنوع من الرساله الساميه. وممكن حتى في ناس يعني اعرفهم اعتنقوا الاسلام بس من سماعهم نشيدا من اناشيدي. فهذا يدل على ان انا اصلا انا مو جاي هنا على اساس ان اكون فنان او اكون منشد او اصدار البومات واشتهر واطلع. لا، هي هذا كله ضمن البروسيس موجود. يعني واحد ما يقدر مثلا يتخبى عن الاعلام ويتخبى عن كذا. بس الهدف الرئيسي اني انا اصلا عندي رساله ساميه ابغى اوصلها. ممكن نقول مش المنشد، خلينا نقول الداعيه احمد بوخاطر. هو الداعيه يعني ممكن
يعني انت ذكرت ان في كثير من الاشخاص اسلموا على يدك، ممكن نسميك داعيه. ممكن هو تلقين اللقب داعي على مثلا ممكن يكون شيخ مثلا يحاضر ومحاضر. انا اساسا في مجال الانشاد، فما انا صراحه ما كنت اعرف ان حتى يعني ابعاد هذا النشيد ما كنت اعرفه الا سبحان الله، يعني الله سبحانه وتعالى بنفسه يعني هو يعني قدر هذا. طب ثقافه المنشد الى اي حد يعني لازم تكون؟ هل يكفي انه يكون عنده احساس عالي مثلا، او انه يقدر يلقي مثلا الالقاء الصحيح، يخرج مخارج الحروف؟ الثقافه مش مهمه؟ طبعا الحين لولا اني انا قرات القران يعني بشكل يعني اني انا اول شيء حفظت جزء كبير من القرآن، وبعدين تعلمت التجويد على ايدي مشايخ، فصار عندي لغة جدا يعني افضل من مثلا بأتي مثلا وينشد بطريقة عادية. في مخارج الحروف كان عندي زينة، لأن القرآن تلاوته صعبة مو بسهلة، فيوميت أنا أنشد كنت أنا جاهز. عرفت كيف؟ ما ادري انت قصدك الثقافة يعني كثقافة؟ أنا أقصد يعني كل فنان يجب أن يملك الإحساس، ولكن في بعض الفنانين الموجودين الحين على الساحة لا يملكون الثقافة، سواء كانت الفنية أو أيضا اللغوية، يعني حتى عندهم مخارج الحروف خاطئة. أنا أقصد أن الثقافة، حتى الثقافة العلمية، الثقافة يعني الثقافة بما معناها، بما تحملها من تشعبات، يعني كلمة ثقافة تحمل ثقافة فنية، ثقافة علمية، أدبية، دينية. هل تعتقد أن يعني بما أنك تملك إحساس كبير، هل تعتقد أن الإحساس يكفي لإيصال الكلمة للناس، ولا الثقافة أيضا شيء أساسي؟ هو كله مع بعض، كل المجتمع مع بعض. لأن أنا لو كان حسي مرهف وأنا أصلا عندي إحساس كبير بس ما عندي مثلا أداء قوي في إنشادي، ما بقدر أوصل النشيد بطريقة صحيحة. ما عندي مثلا إذا أنا مثلا أتكلم بكلام في النشيد وأعمل عكسه، إذا مثلا أنشد نشيد أقول لازم الإنسان يصلي وأنا ما أصلي، فهذا أنا سناقض نفسي يعني. فلا بد أني أنا أصلا أكون عارف أنا شو أقول. وحتى بكرة مثلا حد يسألني سؤال مثلا في يعني سؤال خلينا نقول يعني بيسك يعني في موضوع الدين، لازم أكون عارف أنا شلون أتكلم. يعني أنا مو والله مثلا قلت لك في البداية إن أنا مو بقضية إنه والله تعالوا انشد وخلاص، لا، لابد إن الشيء اللي أنشده هي دعوة سامي، يعني رسالة سامي، لابد إن أنا أكون عارف أنا شو أقول. أنت تكرر مرة ثانية، يعني أنا أحاول إني ما أكون شريرة مثل ما يقولون يعني أنت تكرر هدفي هو الدعوة السامية، أنشدت باللغة العربية، أنشدت باللغة الإنجليزية وقريبا من الفرنسية، ولا تسعى إلى الشهرة. أعتقد في نسبة، يعني ما راح أقول تناقض، ولكن راح أقول حيرة. يعني شخص ينشد ب3 لغات، يمكن الفرنسية شوية صعبة علينا، إحنا حدنا إنجليزي وعربي، بس تقول لي لغة فرنسية ولا تسعى إلى الشهرة، يمكن أنا هنا شوية، يمكن كإعلامية خليني أقول، ويمكن المشاهدين راح يقولون ليش يا ترى بس فقط لي دعوة سامية في فرنسا مثلا؟ طب ما في أشخاص ينشدون باللغة الفرنسية، في منشدين أجانب من مثل سامي يوسف وغير الكثير. سامي يوسف ما ينشد باللغة الفرنسية، ما أنشد باللغة الفرنسية باللغة الإنجليزية ما أنشد، بس في منشدين باللغة بس الفرنسية، هو ما أنشد باللغة الفرنسية. طيب نقطة أنت بعد نبهتني لها، ما أنشد باللغة الفرنسية. هل أنت تسابق سامي يوسف أنك تنشد باللغة الفرنسية قبل سامي يوسف؟ لا، أنا أعتبر كل المنشدين يعني إخواني، وأعتبرهم كلهم يعني يعملون في نفس المجال اللي أنا أعمل فيه، إلا من رحم الله. إذا هو نيته مثلا أي إنسان أي منشد نيته مختلفة، هذا شيء راجع له. بس أنا يعني موضوع الشهرة بس أكد لك عليه، أنا ما أحتاج لشهرة أصلا. الحمد لله يعني الحفلات اللي طلعتها أنا من أقصى العالم الشرقي إلى أقصى العالم الغربي، فما عندي مشكلة في موضوع الشهرة. يعني ليش أنا مثلا أبغى أسعى يعني أنت تملك الشهرة؟ يعني أنا الحين مثلا لما أسير الهند، بلد هندي، شو يبغى بالنشيد؟ لما أسير مثلا الهند فيها فئة مسلمة كبيرة، بس ما يتكلم عربي. عندك مثلا جنوب أفريقيا يطلبون عربي، ما يطلبون انجليزي اكثر، يطلبون عربي. بريطانيا نفس الشيء. اذا انا بنشد باللغه الفرنسيه مثلا، ليس الا اني انا اوصل الكلمه الطيبه للشعب الفرنسي. طب التقيت بسامي يوسف؟ لا، ما التقيت فيه. ما تطمح لي اللقاء مع سامي يوسف؟ ليش؟ لا بالعكس، يعني حاب انا المنشدين كلهم، انا يعني اغلبهم ما لي اتصال في منشدين وايد انا، كوني انا مشغول كثير في عملي. ما في منافسة؟ ما في غيرة؟ اعتقد لا، انا يعني ليش بغار من فلان ولا علان؟ سبحان الله، كل شخص يعني يلاقي حد ثاني ناجح في نفس المجال
تكون نسبة معينة من الغيرة. يمكن الغيرة الأفضلية أنت لا تأخذها بالجانب السيء. بالعكس يعني. أنا أشوف أن أي منشد وصل إلى مرحلة يعني كبيرة من هذا، بالعكس أنا مستعد أساعده وأقف فيها، لأن نعرف أنه هدف نبيل وسامي. يعني إحنا نوصل هاي المسج بطريقة غير مباشرة للمنشد سامي يوسف، أنك ممكن تقدم لنا المساعدة.